هل النية واجبة في الزكاة؟ طبعا لما قلنا الزكاة عبادة، وكل عبادة ما تصح إلا بالنية، فالنية يلزمها تكون قبل إخراج الزكاة. يعني الإنسان قبل ما يدفع الفلوس للفقير يلزم يستحضر النية متاعه. ينجم يستحضر النية من وقت الاحتساب، ولا وقت يمشي للبنك مثلا باش يجبد الفلوس باش يفرقهم. لكن لو عطاهم وهو ما استحضرش النية، راهو هذيك ما تتسميش زكاة. معناها الإنسان لما يخرج فلوس في وسط العام بلاش ما يستحضر نية الزكاة، راي هذه لا تجزئ على الزكاة متاعه. يعني حتى كان خرج برشا فلوس في وسط العام، يلزمه يوم الحول يحسب ويستحضر النية ويخرج زكاة ماله. لكن في بعض الصور يتأخر احتساب الزكاة وما عندوش المبلغ هذاك بالضبط، ينجم يخرج الزكاة بنية الزكاة وهو ما عندوش المبلغ الواجب عليه. يعني تقدم الإخراج على الاحتساب ما فيش مشكل، لكن تقدم الإخراج على النية هو اللي فيه مشكل وموش مجزئ.